كلام أقول حقيقة. الله أنا حياتنا ما لقانا كلام. ما أنت ما تقبلت دي. أنا استغفر. زيتوا هذا جرا. لا يا خالد. كان وقع في المجرى ما مشكلة. أيوة ده كان ما معروف يا أخي العربيات خلوا البساط تطلع بعدين بالراحة. لا ما شاء الله تصوير نظيف. أي نحطه في اليوتيوب بعدين. ما مشكلة. والله واسع الله لك. خلي كعبة صدق خلي كعبة يا ساتر يا رب. لا يصدق ممكن يقع عادي. يا ساتر يا رب يا ساتر يا رب يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. والله مشكلة صدق. هذول كان وقعت في المجرى خلاص. بعض الناس والله كان يقول لك شايف الزيت ذاك شفته لو جا الواد بشيله طوالي يقلبوا جاي. بيقلبوا بنحر تحته بتاع تحته. نحر تحته بالجنب الغربية دي. والله بس نحن نضبط بس. نضبط بس صبر. غير صبر حماد. لا شو قال لسات ما ظاهر. البورة ما ظاهر. يمشي البورة ما ظاهر. ده ما عادي ده ما عنده مشكلة. العربات عالية بس. يعني أنا ما بطلع لازم نكتب هنا. يا جماعة إن شاء الله طيب أبوي كيف أخبارك؟ إن شاء الله طيب. والله بنيمة يا أخي كيف أولادك وأحوالك؟ شايف ده جاري تريلا ولا؟ الناس كلهم بخير؟ الزيتوان الأصفر ذاك عالي شديد بس إن شاء الله ربنا يطلعه. والله الحمد لله الجو سمع وأنا زاد طولت ما لقيت أجيب نيالة. دوم مميت كمان. والله لكن هسه الحمد لله يا مسافر بس أنا مركب النيالة جاي خطوة إن شاء الله. هاي فيلا والله فيلا. جبت أقوى في معلم معلم الدرجة من الله إن شاء الله لك. أرواد الشيخ من الكمية للساقن. يا ساتر يا رب عالية عالي يا ساتر يا رب. وما عنده مشكلة مع المويه يعني بس الفرجوك بيجري الله يمرق ما شاء الله طلع الحمد لله. الزول ما يجي حزب غيلان ده عادي ترى. والله ما عادي والله ما عادي. عادي بعطينا الزيت الكثير ده. تعالوا ارسلوا واحدة بالمية وعاملية. هذه خشبة.
لسان ما قلت شيطان أيوة جرار ده ما تقدر تقول لسان خلينا عليك تقول كل مرة لسان خلاص بس كم وقت كده كفايه. أركوا يوم عشان تقول له لقى طريقة ثواني كذا والله عليه والله جرار ده يقول لك جرار ده بس خديك ايضا مش خلاص بس نحن الاستعجال علمنا المحاسبه هذه ثلاث عرض هذه ثلاث عرض لو بتاع الدريل ده وقف طلعنا لا ثلاث واحد جار الدريل ولا خايف ما شاء الله والله ايوه والله في قوي عربية قوية ليلة كان كفاية خلاص هو هذا في المجرى هذا في المجرى ما يقدر يا ستار يا ستار لا لو ما يقدر تسرع النهاية جبت أبون نص أبونسي بس أبونسي شيل من رجلك مرة واحدة هذا اساسا بس الشيء اللي فوق خفيف التقيل ثقيل لو بيعملوا فوق ده ثقيل بنقلب طوال اقل ميله بتجر العربيه يا ساتر يا رب الله يهديك يا ساتر يا ساتر قلبت جوا تتبلى وصلت الثاني ما إلا تقول يفتح الطريق الرياضي ويفتح هذا مرات تكسر صدر شياله مرات تكسر شنو تصير اميه كله عاصم ها لو زيت وايد هو هنا برضه يابان ياباني مجانين اسمع